Bonjour، تعرفوا les jours où تحبوا تاكلوا gâteau، بعد تعجزوا تروحوا تشرو، تعجزوا طيبوا، vous avez la flemme. Alors هاد la recette elle est faite pour vous. Alors نبداو direct les ingrédients. Dans un récipient نديرو 75 g de cacao, du bon cacao، سيو دبرو cacao bonne qualité، 150 g de sucre، نزيدوا له 60 g de beurre ولا 60 g d'huile. خيرو، soit زبده، اللي عنده زبدة يدير زبده، اللي عنده زيت يدير زيت. انا درت 30 30، درت 30 غرام تاع زبدة مع 30 غرام تاع زيت. زبدة bien sûr ذوبوها. Une cuillère à café de vanille، وهنا درت l'extrait d'amande amère، يجي هايل مع كاكاو. نتوما اذا ما عندكمش l'extrait d'amande amère تقدروا ديروا l'extrait de café، ou sinon ديروا غير vanille برك تكفي. ومن بعد نخلطو مليح مليح مليح، ومن بعد نزيدو 3 œufs. هنا كل ما ديروا un œuf خلطو باش ديروا لي موراها، à chaque fois تخلطو مليح. Voilà، ومن بعد هنايا نزيدو 250 grammes de farine ونزيدو un paquet de levure chimique، نخلطو مليح. ومن بعد هنايا كاين فرينه اللي تشرب، كاين اللي ما تشربش. صافي des fois يجيكم طري، كاين يجيه طري، انا ما جانيش طري. اذا جاكم طري تحطوه في فريجيدير يحكم روحو باش تقدروا ديروا les petites boules. انا جاني normal، alors ندير directement les petites boules. نديروهم في شوية sucre glace، نقولوا un verre تحقوا تاع sucre glace، نحطوهم dans un plat فيه papier sulfurisé. ومن بعد كي تكملوا ديروا les petites boules، vous aplatissez le dessus بلا ما تنحوا sucre glace، غير شويه، غير بالعقل. Et voilà، من بعد يروح ال four pendant 20 minutes، 150 degrés. نتوما تفيقوا بلي طاب، ما يبانلكمش parce que جاي chocolaté. صافي تشوفوه تفيسورا، معناتها c'est bon طاب. Et voilà، شوفوا واش جانا le gâteau، بزاف هايل. قلت لكم هذا غاتو تاع الفنيانين، بزاف هايل وبزاف بنين. تحبوا ديروه pour العيد وجاي العيد الكبير، تحبوا ديروه pour le goûter، pour les enfants، pour le petit déj، كيما حبيتو. نقول لكم j'espère عجبتكم la vidéo هذه. Est-ce que تحبوا نكثر لكم les vidéos تاع les fainéants ولا تحبوا les vidéos الواعرين؟ Bon، la réponse باينه. نقول لكم à plus، نتلاقاو dans une autre vidéo. Au revoir.